طيره 2021 كارلين بوكس. طيره مداوره يم شخص واحد بس. طيره كلش حلوة، بيها شهادة هم كلش كلش حلوة. كارلين بوكس 2021. طبعا طيره هايجه. طبعا احنا عبالنا اول شيء فعل، بس طلع طيره. عيني وين يابا، تريد رجال تي تطلع على رجال، يعني شو مو بعيني احنا مدافتين. كارلين بوكس 2021، طيره هايجه بيها خطوط كلش حلوة. حفيدة الاب، حفيد ال 347 وال 218، ابن ال 218. هذا 347 مرتين، اول، ثالث، ثالث، رابع، رابع، خامس، مرتين ثاني، مرتين ثالث. ابن ال 218 اللي هو مرتين اول، وهاي النتائج مالته. بس هنا اكو ملاحظة، 218 انتج الكاخلشه اللي انتجت اول national ice dive على الكانون من الحمام داني فان دايك. بسم الله ما شاء الله، شهادة كلش كلش حلوة. وهاي الطيرة يابا تيجي تتزوج. هاي الطيرة شلون؟ اكو عريس؟ 2021. تحياتي.